السلام عليكم ورحمة الله أعضاء ماي ويل الكرام. في هذا الفيديو غادي نعرفكم بمجموعة جديدة مغربية للعناية بالشعر متوفرة معنا في الكتالوج، كتكون من الشامبو ومن الماسك. بالنسبة لهذه المجموعة فهي تركيبة متطورة تساهم في منع التساقط بشكل كبير، كتعمل على تقوية جذور الشعر وكتمنع من ظهور الحبوب في جلدة الرأس، غنية بمضادات الأكسدة لحماية البصيلات وكتعطي حيوية لخصلات الشعر. بالنسبة لتفاصيل تركيبة الشامبو فهو مكون من الزعفران اللي كيحتوي بدوره على فيتامين أ وفيتامين بي 12، حمض الفوليك، البوتاسيوم والكالسيوم اللي كيمنعوا التساقط وكيحميو الشعر من جميع المشاكل سواء جفاف، تقصف ولا حتى التجاعيد. كيحتوي ايضا على فيتامين او اللي كيمنع التساقط وكيعيد التوازن لزيوت فروة الرأس، زيت الارغان بلسم طبيعي للتنعيم وزيادة التماسك، وزيت الجوجوبا اللي كيمنع انسداد بصيلات الشعر نتيجة هذيك الدهون المتراكمة. بالنسبة للماسك فوائد ديالو كبيرة بزاف في روتيننا للعناية بالشعر، ضروري العناية بشعرنا وكيساعد على الترطيب وكيصحح التلف وكيخلق واحد الطبقة ديال الحماية اللي كتحمي الشعر من مزيد من الضرر. كنديروا كمية مناسبة طبعا على حسب كثافة الشعر على شعر مبلل ونظيف باش هكا تكون الفعالية اكثر. كندلكو بحركات لطيفة بواسطة الأصابع، ويستحسن نوضعو قبعة بلاستيكية من بعد التدليك لمدة 5 دقائق كيف ما مكتوب عندنا في العبوة، عاد كنشطفوه بالماء. بالنسبة للتركيبة فهو مكون من الزعفران بالأساس، مكون من زيت الزيتون، زبدة الشيا، من الكافيين محفز للدورة الدموية وكيساعد على نمو شعر يعني مجدد. كيحتوي على مادة الكابيجين، هذه المادة كتساعد على التقوية وزيادة مقاومة بصيلة الشعر للعوامل الخارجية بحال الصبغات والحرارة. ايضا كيحتوي على خلاصة الكافيار اللي كيزيد من حجم الشعر وكيضيف المزيد من الحماية، زيت الارغان، زيت الاوريكا اللي هو فعال لكل مشاكل التساقط، وايضا كيحتوي على سيرا البا هي لاسيغ دابي ولا الشمع ديال النحل ولا الشهد بالدارجه، ايضا هو مفيد وفعال لحمايه الشعر من التساقط. مجموعه غنيه وتركيبه متطوره تستحق انكم تجربوها، اكتشفوها في الكتالوج ديالنا متوفر من الان، وبالتوفيق للجميع.